السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله بخير. وياكم السيدة نجمة السخاء الروحانية. اليوم عندنا هاي الأحرف واختيارات. اليوم عن المنفصلين، يعني أكو رجوع بيناتكم، ما أكو رجوع، الخلاف شنو بالضبط منك لو من عنده. ونشوف هاي حسب الأحرف، نقول الحبيب مثل الزوج، فهاي انتو ممكن من يعني يعرف الحرف مالته. أكو عندكم هاي الأحرف الأولى وأكو اختيارات. هاي الأولى الأحرف وهذا الاختيار، نشوفوها نشوف. هنا صاير خيانة. أصحاب هاي الأحرف أكو نوع خيانة، اكتشاف يعني الخيانة. مثل نقول أنت شفتي موقف من عنده، شفتي فشي دليل عليه، أو حسيتي بشي أو جاش كلام بالنسبة لك أنت، هم شفت على البنية شي، لزمت شي، أحد قال لك عليه يعني شي. المهم أكو بيناتكم يعني الثالث، وها الطرف الثالث هو اللي نقول السبب الانفصال وسبب المشكلة. هنا عندكم أكو رجوع، بعض عندكم منفصلين، يعني حاليا نقول على مشكلة صارت، أو مثل دليل في الشي، يعني راح تتفاهمون عليه أو راح يصير بيناتكم حلف. أكو رجوع بس هم فترة، هم يصير انفصال بيناتكم. عرفتوا؟ حتى ما تقولون أكو عندكم، يعني أنتم حاليا نقول ما بيناتكم ثقة وما بيناتكم صراحة. زين، يعني مرات هي تصير صريحة وياك تحلف، ومرات انت تصير صريح، مرات تحلف لها، ومرات لا العكس، اكو خفايا، يعني تخفون ما بيناتكم وتحلفون هيك. زين، هنا اكو نقول حبيبك مثل، او انت حبيت الشخص عنده علاقات، هو يقسم لك او يقول لك، يعني اذا هو مثل هم يسمعنا وفشي، لا عنده وحدة اثنين تراسل وياهين، يظل يعني هم يسولف وياهين، فما ثابت بس عليك. عرفتي؟ وانتي هم نفس الحالة، أنا جاي أخذ الطرفين، جاي أحكي على الطرفين، يعني الرجال والنساء، نقول البنات والولد. انتي نفس الحالة، تحبين هالشخص هذا، وعندك ويا واحد واثنين تحكين وتسولفين. فأكو بيناتكم، يعني ما أعرف شلون أقول لكم وصفكم إياها. أكو بيناتكم ماكو ثقة، بيناتكم حب هيك لعب، حب لعب، هذا ترى مو حب صادق ولا حب أكيد. زين، اللي يحب حب صادق ويحب يعني خلص بعد هاي البنية تملكها داخله، وخلص تبناها بأن هي تصير أم بيته وزوجته وأم أولاده، لو تجي أجمل الجميلات. صحيح لو لا؟ فما عنده حتى لو تجي بنية تدخل تسولف وياه، يعني ومعجبة بيه وتحكي له، هو بس هو وين يعني قلبه، وين هو نقول روحه، وين هو عقله، يم البنية اللي يحبها بصدق. بس مو أني مثل أحب بنية وأسولف وياها ويا ذاك، هذا مو حب. لا تقولوا له هذا حب، لا تقنعون بين هذا أكو حب. زين، وبعكس البنية هم نفس الحالة، أنت تقول أنا أحب هذا وما أقدر أستغنى عنه، وأنت تحكي ويا غيره، وتجي تحلف لي تقول أنا ما حاكي ويا أحد، يعني هذا حب؟ هذا مو حب، هذا لعب. زين، وما تفهمون أو ما تعرفون معنى الحب شنو. اعذروني من هذا الكلام، بالصحيح يعني لا عندكم حب ولا تعرفون الحب. ها مجرد ما هذا شلون مال المراهقين، يعني ما ضحك لعب، ما أعرف تسلون، تحبون تسمعون كلام بيناتكم، يعني هاي هيك انتم يمكن ماخذينها. بس حب حقيقي ونية زواج واستقرار لا، ماكو. زين، هنا عندك ما أعرف اكتشاف شي خيانة، يا أنت تكشف يعني العفو تكشفين عنه، يا هو يكشف عنك. أكو بيناتكم راح تصير مشكلة كبيرة، ويظهر نقول الشخص اللي يثبت دليل بين أكو خيانة بيناتكم، واحد من عندكم اللي يخون. هنا أكو شراكة، نقول يعني مثل هو عنده أصدقاء، شلون نقول، مثل حابين يعرفون نوايا البنية، أو مثل حابين يثبتون بين هاي البنية، بين مخلصة للحبيب، نقول مخلصة للشخص هذا اللي عندها علاقة بيه. أكو أشخاص اثنين ويا الحبيب، عرفتوه؟ أكو أشخاص اثنين ويا الحبيب اللي راح يكشفون علاقة البنية، بين هي صادقة ويا هذا الشخص، لو يعني عادي أي واحد يجيها تحكي وياه وتسولف وياه. والعكس، يعني همه البنية حاد عندها اثنين
مخليتهم حاليا تريد تكشف حقيقة الحبيب، يعني بين هو حبها صادق يحبها هي لو عادي، يعني أي وحدة تجي همه عنده سوالف. الصراحة يعني هاي هسه الخيرة مالتكم والأحرف، ما أعرف انتم إذا تقولون صح كلامك، بيناتكم خربطة، بيناتكم ماكو تفاهم، بيناتكم شك، بيناتكم مشاكل، بيناتكم خيانات، عندكم هواي، اكو دلائل راح تظهر او ظاهرة دلائل عندكم، اكو بيناتكم الفتن داخلكم، اكو طرف ثالث اللي هو مدخل هم بيناتكم وجاي يجيب لكم الاخبار اول باول، يعني للحبيب او للحبيبة. اكو عندكم بنية داخلة هم وياكم، هم يعني نقول مو بس الواد، اكو بنية عندكم هم، ما أعرف عندكم علاقة بيها، أو مثل نقول هي توصل وتخرب بين الحبيبة والحبيب، يعني أكو خربطة حيل بيناتكم. زين. واللي حاليا منفصلين نقول المتزوجة البنية مثل نقول، أو أنت حاليا مرتبطة ويا الحبيب وصادق وياك، وحاليا أكو زعل بيناتكم، أكو رجوع بيناتكم، لا تخافون، أكو رجوع بيناتكم. اللي الحبيب صادق بكلمته وياك، اللي هذا راح يرجع، أقصد يعني قصدي الأخير شي اللي راح يرجع، هذا حبه صادق وياك، بس انتي لعبت بروحك، عرفتي؟ صادق وياك ونيته نية الزواج، بس انتي دخلت الطرف الثالث وخربت عليك، فهذا ابتعد. بس هو راح يرجع، اكو رجوع بيناتكم، اكو حكي راح يصير بيناتكم ان شاء الله. واللي مزوجة زوجها خايفة من بن راح يعوفها، لا راح يرجع زوجك وراح تتفاهمون ان شاء الله. ومزوجين هم اكو بيناتكم خيانة هم طبعا، اكو بيناتكم خيانة، يعني نقول كانت امرأة أو كان هو الرجال، عندكم خيانة همه بيناتكم، والله اللي يستر، ما أعرف في الوقت هذا والدنيا هاي جاي شو تصير، ما أعرف، والله ما أعرف، يا ساتر يا ربي. هاي راح أحكي لكم بس هذني يعني صراحة لقيتكم بيهن، ونشوف يعني كتبوا لي ونشوف البنات. هاي الاختيار الثاني الأحرف، وهاي حسب الاختيار اللي يريد، ونشوف شنو هم شظام منه. هنا أصحاب هاي الأحرف عندكم حب صادق، بس الطرف الثالث اللي خرب عليكم، عرفتوا؟ أكو حب صادق بيناتكم، وأكو شخص اللي دخل وخرب بيناتكم، كرجعة حاليا بعدكم، حتى ما تقولون يعني انتم، تقول انت متأذية وهو متأذي همه، فحاليا اكو يعني رجوع، لا بعدكم ماكو رجوع حاليا، يعني نقول إلا الطرف الثالث شلون يعني تكشفونه، وتكشفون اللي صار بيناتكم، المشكلة اللي هو سبب المشكلة وسبب الإفراق يعني بيناتكم، أو الانفصال بيناتكم. يلا شو الساعة نقول، يعني تصير مواجهة، يلا ترجعون. أما حاليا هيش تبقون، وهذا بيناتكم الثالث ماكو رجوع، عرفتوني؟ كرجوع ماكو. أتمنى بيناتكم يعني تتواصلون وتبعدون الثالث، إذا حابين أنتم، إذا سمعوني حاليا أنتم وعدكم يعني تركوا الثالث، وأنتم واجهوا، أنتم واجهوا، خلوا الثالث على صفحة، لا تخلونه بيناتكم. زين. هنا أكو دعاء بعض من عندكم متوجه بين يعني نقول أكو يعني نقول شلون دعاءكم بين تصير هذا النصيب بصالحكم، اكو مثل رجوع بيناتكم، فاكو دعاء يعني، واكو دعاء صادق يعني الصراحة، يعني متوجه لرب العالمين بنية صادقة، بين يريد يشوف يعني هالحبيبة، او نقول او انت تشوفين الحبيب صادق وياك، يجيك لو ما يجيك يعني شلون يظهر عليه شغلات، فان شاء الله راح تشوفين وراح تسمعين. حاليا الزواج اكو بعد انتظار، يعني هو قال راح اجي من الباب، بس بعد عنده راح تصير ما اعرف مشكلة، او نقول اكو عرقلة راح تصير عندهم، راح تتأجل حاليا الخطوبة او الزواج. بس هو كلمته صحيح، يعني ما قلتش يضحك عليك او يكذب، بس انتظري، اكو انتظار عندكم بيناتكم، ان اكو عقد ان شاء الله راح يتم ويا الحبيب او الحبيبة، انت يعني نقول ان شاء الله راح يتم العقد عندكم، يتم يعني الفرحة لكم ان شاء الله. هنا عندكم حاليا اكو علاقة حلوة بيناتكم، راح يصير خصام بيناتكم، عرفتوني؟ والخصام من طرف بنية راح يصير عن طريق بنية، اللي هي راح
تصير انفصال بينك وبين الحبيبة. حبكم صادق، حبكم يعني لحد الآن، رغم شفتوا كل شي ومريتوا بشغلات هواي وتعب وقهر يعني وأذية وكلام، بس انتم متمسكين بيناتكم، عندكم ثقة، عندكم تفاهم، عندكم يعني حب صادق مثل ما نقول. حتى يعني متفقين على كل شيء، على البيت، على الأولاد، على الزواج، على حياتكم، على سفراتكم. بس حاليا يا أما داخلة هسه بيناتكم بنية، يا أما راح تدخل بيناتكم وتخرب بيناتكم. عرفتوني؟ هنا أكو البعض نقول الحبيبة تقول ليش يعني ابتعدت أو ليش تغيرت. أنا أقول لك التغيير والابتعاد من طرفك أنت، من أقاربك، شخص حاشي وياها وقولي لها وروح قولها صحيح هذا الكلام لو لا. أكو شخص داخل عليها محاكيها عنك من أقاربك. عرفتني؟ أو أنت نقول حبيبك داخل من طرف همه اللي هو خرب عن حبيبك، يعني ابتعد عنك، أو نقول تغير كلامه وياك، قام ما يرد على الاتصالات، قام يتأخر بالاتصالات عليك يعني. فأكو بيناتكم همه. هنا أكو حاليا اخذوا حذركم من أخوة راح يعرفون العلاقة، دير بالكم، خذوا حذركم. أكو أخوة راح تكشف العلاقة، يعني أخ أخت يعني عندكم. هنا عندكم أكو لقاء راح يصير بيناتكم، اللي نقول أول مرة تشوفون بيناتكم، رغم صاركم فترتكم طويلة بس ما شايفين ما يعني بعضكم. فراح تصير صدفة ما أعرف يلتقي بيك أو يعني تواعدون بمكان، فراح تنشافون يعني شخص يشوف الشخص الثاني. أكو خفايا بيناتكم، أكو أنت خافي عن حبيبة والحبيبة خافية عنك شغلات. أكو شكر رب العالمين وتوجه رب العالمين، وإن شاء الله خير، إن شاء الله خير يعني، والبي صالح إن شاء الله يصير لكم. لهنا أقول مشكورين، ويا ريت تزيدون باللايكات والاشتراك بالقناة، وأكون ممنونة من عندكم يعني، سوون هالخدمة إلي وأكون ممنونة.